السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد طول الضلع اللي هو باللون الأحمر هنا داخل المستطيل. معنا هنا مستطيل، وموجود في داخل المستطيل موجود في دائرة، وعند هنا في قطعة مستقيمة متواجدة معانا. لو جينا من أسفل هنا قطعة مستقيمة أهي طولها 2 سنتيمتر، وتكون في نقطة بدايتها من الدائرة وتنتهي عند الخط. وبرضه هنا نقطة أخرى بدايتها من الدائرة مقاس بتمسها من الخارج، وطولها هنا 3 سنتيمتر، وهنا طولها 5 سنتيمتر. هنا باللون الأحمر مطلوب إيجاد طولها، وطبعا الدائرة موجودة، وهنا مركز الدائرة موجود. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نستغل الدائرة الموجودة هنا والمركز المعلوم، وهنبتدي إن احنا نوصل أو نقسم هذا المستطيل الكبير إلى مجموعة من المستطيلات الصغيرة كما بالشكل التالي. هنا كما نرى أمامنا هنا من المركز ابتدينا إن احنا ناخد خط هنا عمودي، يعني هنا هيعمل زاوية قايمة، وهنا أيضا هيكون في زاوية قايمة. كل دي هتكون إيه؟ زوايا قائمة. وطبعا طول الضلع أصبح إكس. المفروض إن احنا نوجد هذا الضلع. وطبعا كما قلنا من قبل إن دي كل دي أصبحت هنا إيه؟ زوايا قائمة. كل الموجود معايا هنا زوايا إيه؟ قائمة. الكل طبعا هنا قائم قائم، كل دي زوايا إيه؟ قائمة كما نرى أمامنا هنا. طيب هنبتدي هنا المستطيل غير معلوم طوله، فهنرمز هنا A وهنا B. الجزء ده من هنا لهنا A، وهنا الجزء ده B، ونفس الشيء لأنه طبعا مسافات متساوية. هنا A وهنا B يكون معانا هنا C وهنا D، ونفس الشيء هنا C وهنا D. هنبتدي ان احنا هنا من المركز الدايرة نسقط هنا عمودي هنا كما نرى امامنا، وهنبتدي ان احنا اللي صنع في المنطقة دي هيكون معايا مثلث، طبعا مثلث ايه؟ قائم الزاوية. هنا كما نرى امامنا هنا الزاوية دي هتكون زاوية ايه؟ قائمة. هتقول لي ليه زاوية قائمة؟ في نظرية المماس اللي موجودة هنا، مماس مع نصف القطر بيصنع زاوية ايه؟ قائمة. دي معلومة من البداية. ففي هنا مثلث اصبح مثلث ايه؟ قائم. طيب في منطقة اللي هي المنطقة بتاعة المستطيل الموجود هنا، دي مستطيل، ما احنا قسمناها المجموعة. المستطيل الكبير اتقسم لمجموعة من المستطيلات، فبالتالي المنطقة دي كما نرى أمامنا طبعا هنا المظللة باللون الأزرق. هنا هنبتدي نتعامل معها. هنا انت عندك هنا رقم واحد، المعادلة الأولى اللي هنبتدي نشتغل معاها ال A تربيع زائد ال C تربيع. هنا A تربيع زائد ال C تربيع، دي بتساوي ايه؟ بتساوي ال R تربيع زائد 2 تربيع. ال R تربيع زائد 2 ايه تربيع، اللي هو الضلع ده بالنسبة للايه؟ للمثلث المتواجد معانا هنا. نفس الشيء هنطلع للمنطقة اللي ظللناها باللون الأخضر اللي هنا، اللي هي تعتبر في المحيز المستطيل الأعلى ده. ابتدينا إن احنا ده طبعا هنا نصف قطر، هنا دي R، وطبعا هنا معانا ده هنا وصلنا الضلع ده، فأصبح معاك مثلث ايه؟ قائم الزاوية. فبالتالي هنكتب المعادلة رقم 2 اللي هتكون معانا ال A تربيع زائد ال D تربيع. A تربيع زائد D تربيع، دي بتساوي معايا R تربيع اللي هو نص القطر تربيع زائد 3 ايه تربيع اللي هو الضلع ده. نفس الشيء هنعمله مع المنطقة اللي موجودة هنا اللي ظللناها باللون الأصفر، وهنبتدي إن احنا هنا نفس الشيء تماما. هنا هيكون المعادلة رقم 3 هتكون معايا ال B تربيع زائد ال D تربيع. هنا دي بتساوي هنا ال R تربيع زائد الخمسة ايه تربيع. ال R تربيع دي طبعا R زي ما احنا اتفقنا زائد الخمسة تربيع. أصبح معانا الجزء اللي موجود في الأسفل هنعمل نفس الشيء، هيكون معانا نفس الشيء موجود معانا، بس طبعا الضلع ده هيكون هنا ايه؟ اكس. فبالتالي هنا هيكون رقم 4 معانا هنا البي تربيع.
هنا البي تربيع زائد السي تربيع زائد السي تربيع، دي بتساوي معانا هنا ار تربيع اللي هو نصف القطر اللي هو دي ار طبعا، زائد الايه الاكس، لان الضلع ده غير معلوم، وده اللي المفروض ان احنا هنقدر نحسبه الان ان شاء الله. فزائد الاكس تربيع. فاصبح معانا المعادلات الاربعه كما نرى امامنا موجوده اهي. طيب هنبتدي نعمل ايه؟ المعادله رقم 1 ناقص المعادلة رقم 2. تعالى كده نشوف المعادلة رقم 1 اهي، اللي احنا هنبتدي ان احنا نحددها. المعادلة رقم 1 اهي، والمعادلة رقم 2. تعالى اما نطرح من بعض للمعادلتين ونشوف. طبعا لما تطرح الاشارات هنا هتبقى هنا دي سالب، ودي هتبقى دي سالب، ودي تبقى سالب، ناقص ناقص، كل ده ايه؟ طرح. تمام. فبالتالي هنا الايه كله هيروح مع بعضه. جميل جدا. طب ايه اللي هيحصل بعد كده؟ الباقي هيكون معاك السي تربيع ناقص الدي تربيع، دي بتساوي ايه؟ وطبعا الار تربيع مع الار تربيع راحوا خلاص، يبقى 2 اس 2 تربيع 2 تربيع ناقص 3 ايه تربيع. يبقى انا من المعادله الاولى والثانيه جبنا المعادله اللي موجوده امامنا دي. طيب بعد كده المفروض نعمل ايه تاني من المعادله الثالثه والرابعه؟ المعادلة رقم 3 والمعادلة رقم 4 هنبتدي ان احنا برضو نتعامل معهم. هنعمل ايه؟ يبقى هنا معادلة رقم 3 ناقص المعادلة رقم 4. هنطرح او العكس، اسف، هيبقى 4 ناقص 3. الاربعة ناقص 3. طيب 4 ناقص 3 هيبتدي معاك اللي هتبقى طبعا هنا دي الاتنين دول راحهم، هيكون معانا السي تربيع ناقص الدي تربيع، دي هتساوي ايه؟ هنا اكس تربيع ناقص 5 تربيع، لان احنا بنطرح 4 ناقص ايه التلاتة. بالنظر للمعادلتين اللي احنا جبناهم، المعادلة دي والمعادلة دي، هتجد ان هنا سي تربيع ناقص دي تربيع بتساوي، وهنا سي تربيع ناقص دي تربيع بتساوي. طبعا هنعمل مقارنة ونساوي بين الطرفين، فهيكون معايا الاكس تربيع ناقص 5 تربيع، دي بتساوي 2 تربيع ناقص 3 تربيع. يعني هنا الاكس تربيع هنا دي بتساوي الخمسة دي تربيع، هنوديها بإشارة، هتروح تعدي بإشارة مختلفة، كانت سالب تبقى موجب، زائد طبعا 2 تربيع ناقص التلاتة تربيع. يعني إذا الإكس تربيع دي هتساوي كام؟ لو جينا إن إحنا نحسب إكس تربيع، هنبتدي إن إحنا نشوف مع تخليص المسألة هنا هيكون بيساوي 20. فبالتالي هوجد الجذر التربيعي للطرفين مع مراعاة طبعا ان دي اطوال، يبقى نستبعد تماما ايه السالب، يبقى بتساوي هنا الجذر التربيعي لل20. يعني هنا الاكس، يبقى الاكس هتساوي الجذر التربيعي لل20، يعني بتساوي كام؟ بتساوي 2 جذر 5. يعني طلع معاك الاكس المطلوب ايجادها 2 جذر 5. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.